السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وفي صحة جيده. ربي يحفظكم والله يوفق الجميع. جميع واحد جزائري وجزائريه يبغوا النجمة والهلال ويعزوا ويحبوا الشهداء ويبغوا بلادهم، نقول لك غير حاجه: partager هذا الفيديو وطاقي واحد صاحبك يضحك ويتفرج معاك. Première partie، غادي نبدو بلا ماتيش. لا ماتيش يا قلبي ويا حبيبي ويا حمالة الحطب ويا من شر ما خلق، يا نطفة الخليج، يا اللي راكي انتاجاتك راهم جدود، يا اللي راكي في سن اليأس، يا دعوة الشر، يا أبا لهب، يا فرعون، يا قلبي يا قلبي. كنتي كل خطرة هكا تزوريني ونشوفك ونمسخك ونبهدلك ونجفف بيك الارض، وليت كاع ما نشوفكش. حوجيانة حوجيانة، حبيبتي حبيبتي حبيبتي، ودخلتك السبيطار وكنت عادي نكت لك من كبيرة صرات وتوحشتك، والحمد لله اللي عاود وليتي لك. بصح هاد الخطرة كي وليتي جبتي لي ضحكه تضحك لك ليا ما مطوشه عمري يا مطوشه. غادي نوريكم واحد الفيديو تاع لاماتيش حبيبي وقلبي تاع نطفة الخليج. استضفت واحد مهبول parce que فاطمة مهبوله. فاطمة والله انا ما نلومها، فطوم حماله الحطب هي مسكينه مريضه عندها انفصام الشخصيه، دوك الصوالح ما ديرهمش بالعاني كيما يقول لك اللهم لا شماته، هذا ابتلاء ان شاء الله ربي يشافيها وان شاء الله ما يبليناش بالابتلاء اللي بلاه بها. فاطمة من كثرة اللي كتدير الفتنة ربي هبلها في الدنيا قبل الاخره. راهي كما يقول لك رانا نشوفوا شو ما نستشفوش، حنا بصفتنا مسلمين ما نستشفوش، نقولوا اللهم لا شماتة. شوفوا معنا هذا الفيديو تاع فطومي حمالة الحطبي، تفرج تفرج. هذا اي جزائري وجزائريه عادي يموت بالضحك، عادي يقول لي فاجيت لي الغمه، هي ادعوا لي ادعوا لي شوية بدعوا الخير، عادي نفاجي لكم الغمه. هي تضحكوا تضحكوا تفرجوا. شخص يدعي انه كيمتلك قدرات خفيه، ان عنده بركة ربانية من عند الله سبحانه وتعالى. هذا السيد هذا كيقول انه يتوقع، ماشي يتوقع، انه متاكد من فوز المنتخب المغربي وانه غيدي الكاس. كتشوف المستقبل. نعم. نبأني الله بفوز المنتخب المغربي العربي بكأس العالم 2022. إنه يا إخوتي العرب والمسلمين في بقاع الأرض ليس هناك شك في هذا الكلام. واخا وأن هذه رسالة إلى محمد السادس ملك البلاد نصره الله ويعز به الدين. لا تقلق، كن مطمئنا، هذا الفوز سوف يتحقق حتى ولو كان اللاعبين المغاربة غير متدربين أو معطوبين، إن شاء الله سيكون الفوز. عاد كي ربي راه يخلص فيك. شوفوا خوتي هذا الفيديو. قاتلوا باش يفرحوا الجمهور ديالنا والغربة، وهادشي اللي طرا الحمد لله حنا فرحانين بهذا الشيء. يا حنبوك خويا واختي غير قولوا لي هادي بشي ربي راه يخلص، بشي ربي راه يخلص خوتي، هذا ربي راه يخلص. تجي تجمع الطيح حالتها حاله مبهدله على العام القش ما تبدلاش. Deuxième partie، غادي نوريكم واحد la vidéo حاله يرثى لها، ربي يجيب الخير، قمة العبودية، قمة الخزي وقمة العار. وهذا ال message adressé ماشي كاع المغاربة parce que كاين 30% من المغاربة فئة قليله اللي يحترمونا ويقدرونا ويعرفوا قيمتنا ويعرفوا باللي احنا ولاد الشهداء ويعرفوا قيمة الشهداء، parce que احنا الحمد لله يا ربي الاستقلال جبناه من عند فرنسا، ديناه، بصح نتوما عطاتاه لكم، راكم فاهمين، نتوما عطاتها لكم بصح حنا جبناه. Différence كبيرة، غير هادي normalement تفهم بزاف صوالح باللي حنا رجال نتوما عبيد. مانيش نعمم كاع، فيكم ولاد وبنات الفاميليا وفيكم اللي ناس ما شاء الله، بصح اكثريتكم عبيد. ونوريكم انا بالصوت والصورة، انا ماشي نصنع قصص كيفكم. شوفوا معايا خوتي هاد la vidéo. راه حنا كنستغتوا بالملك، ما كنستغتوا حتى بشي واحد، ها سيدنا اللي حاكمنا، ما كنستغتوا لا بقايد ولا بمخازنيه ولا حتى بشي حاجة، كنستغتوا بالملك. ها العرا سيدنا، ها العرا سيدنا، شوف عيالاتنا وولادنا راهم غيتشردوا. Voilà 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 على سيدنا الا ما درنا الحل. الله يحفظكم يا خوتي، هذا تلقى بالك عنده 40 عام ولا 45 عام ما سجدش ربي، 45 عام ما حياته ملي خرج مكرش امه اليومين هذا مجونب مجونب ما سجدش ربي، يسجد الملك مكادر. اما ليه imaginez كل مالك كان حداه en personne، كان ما يسلملاش غير على كراعه، يبوس له حتى مناطق حساسة تاع الملك يبوسهم له بقمة الخزي والعار والذل والعبوديه. تفو يا لطيف. بعد تلقى هذا وامثاله هما اللي يلبسوا هذاك الكلب ال drapeau تاع l'Algérie، وهما اللي عايروا الشهداء. عبد مدلول يسلم على cadre même pas ماش حداه مالك. السجود لغير الله مذله. les Algériens ما يسجدوش من غير الله، ما يسجدوا لحتى العبد. نتوما تسجدوا الكادر راك تبوس فيه، قمة الخزي والعار. من بعد توا امثالك تجوا تعايروا الشهداء. ربي، غير هذا الفيديو يكفيكم شحال تسووا نتوما وشحال قيمتكم في هذا المجتمع. différence كبيرة كبيرة كبيره. باش تهضر على الجزائر شل روحك، روح توضا في سبعة بحور اللي كاينين هذا باش تقد تجي وتهضر على الجزائر بلاد الشهداء. et c'est la fin تاع la vidéo تاعنا. جميع جزائري وجزائريه ولاد الشهداء واللي عزوا الشهداء واللي يبغوا البلاد صح من القلب يبارطاجوا هذا la vidéo بقوة بقوه. سلام.